السلام عليكم اعزائي المتعلمين، معكم استاذه جدين جهاد من قناه مات جهاد. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله تتمه ديال فيديو المتراجحات وتطبيق في درس المتراجحات. اذا كنا شفنا في فيديو سابق تعرفنا على ما هي متراجحه، شفنا امثله في المتراجحات كيفاش نحلوا متراجحه وكيفاش حتى نمثلوها على المستقيم المدرج. اذا كنتي باقي ما شفتيش داك الفيديو كندعوك وبقوه انك تشوفه هو اولا ثم تعود لنرى حل هذا التطبيق. اذا كنتي شفتي هذاك التمرين، شفتي داك الفيديو وساليتي وجيتي دابا باش نحلوا هذا التطبيق، فالمطلوب منك واكيد انك توقف الفيديو، تقوم باستخراج ديال هاد المتراجحات ثم تعود لكي ترى الحل. هاد المساله وهاد الخطوه ضروريه من عندك انت باش تكون الاستفاده وباش ان شاء الله اي متراجحه جات قدامك تعرف تحلها بكل سهوله وبكل بساطه. يطلب منك شويه المجهود وشويه ديال التركيز. اذا عندي هنايا نشوف المتراجحه الاولى. اذا نحل المتراجحه. 2 إكس زائد 3 أصغر من أو يساوي 0. واضح؟ إذا شنو مطلوب مني ملي كنكون باغي نحل المتراجحة؟ كنكون باغي نحل المتراجحة، كنكون باغي نخلي في الأخير الإكس بوحدو في طرف والأعداد كلها في طرف آخر. إذا المجهول في طرف والتبقي في طرف الآخر. إذا المطلوب هو أنك تخلي إكس. إذا شنو كنبقاو نديرو؟ بعض الطرق اللي كنبقاو نديروها على هذا التعبير هذا باش نخلي إكس بوحدو في الطرف. إذا أول حاجة غادي نشوف معاه زائد 3 باش نتخلص منها في هذا الطرف. اذا غنضيف هنا وهنا ناقص 3، كنضيفها في هذا الطرف وكنضيفها في هذا الطرف. اذا في هذا الطرف هذا اش كيبقى لي؟ كيبقى لي 2 اكس اصغر من او يساوي، هاد زائد 3 مع ناقص 3 مشاو، غتبقى لي هنا 0 ناقص 3 هي ناقص 3. مزيان. اذا عندي هنايا 2 في اكس. اذا بغيت نتخلص من هاد 2، عندي هنا الضرب غادي نضرب في 1 على 2 باش نتخلص من هاد 2، حيت 1 على 2 في 2 هي 2 على 2 و 2 على 2 هي 1. اذا كنضرب هنا في 1 على 2 وكنضرب حتى هنايا 1 في 1 على 2. وفي الضرب بالنسبه للمتراجحه ردوا البال، اذا كنضرب في عدد موجب ما كاين حتى مشكل، اذا كنضرب في عدد سالب فسيتغير الرمز، يعني كيتغير الترتيب. نتوما شفتوا هذا في الترتيب والعمليات يتغير الترتيب، اذا يتغير الرمز فقط عندما اضرب في عدد سالب. اذا هنايا غادي تبقى عندي اكس اصغر من او يساوي ناقص 3 على 2. هنا غادي نجي باش نكتب حلول المتراجحه. حلول المتراجحه، حلول المتراجحه طبيعه الحال هنا بالنسبه للحلول المتراجحه هي الاعداد اشنو؟ الأصغر من أو تساوي ماذا؟ ناقص 3 على 2. إذن حلول المتراجحة هي الأعداد الأصغر من أو تساوي ناقص 3 على 2. إذا كان طالب منك تمثيل ديالو على مستقيم مدرج فإنك غتمثل هادشي على مستقيم مدرج. ما طلبش منك ما غتمثلوش على مستقيم. سمعش التمثيل على مستقيم مدرج وتبقى تما مبلوكي. أول حاجة إذا كان في التمرين فهو جزء بسيط في الأخير تيجي. ثاني حاجه لانه بسيط. اذا كان عندك باقي شي مشكل في مستقيم مدرج فتدرب على انك ترسم مستقيم مدرج بكل بساطه. حل المشكل، حل المشكل. اذا نجيو نرسم المستقيم المدرج هنا مثلا. غنرسم المستقيم المدرج ديالنا وكنجيو ندير تدريجات بنفس الوحده اللي اختاريت. مثلا اختاريت نقسمو انا هنايا بالنسبه للمسطره هذه بنصف مستقيم بنصف سنتيمتر ناقص 3 على 2. اذا هنا غناخذ 0. اذا الاعداد اللي كتكون هنا اعداد موجبه 1 2 3 4 الى غير ذلك. هنا غتكون ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4. مزيان. اذا ناقص 3 على 2 اشنا هي ناقص 1.5. هي ناقص 1.5. اذا هنايا ناقص 1. اذا ناقص 1.5 جات هنا. واضح؟ اذا كنجي تما نكتب ناقص 1 على ناقص نكتبو حنايا كما مكتوب عندنا في الاخر هي ناقص 3 على 2. ناقص 3 على 2. عندنا اكس يعني الاعداد الاصغر من او تساوي. اذا فين الاعداد الاصغر من او تساوي؟ جات هنا ولا جات هنا؟ جات هنا. هاد الاعداد اللي جات هنا هي اللي اصغر من ناقص 3 على 2. اذا كنجيو ندير واحد التلوين، اما تلون هاد الطرف اما كتجي تاخذ الستيلو دير هكا
كتبقى مساله اخرى المعكوفه. اما المعكوفه تكون محلوله لهاد الجهه فين كاين الحلول، الا ما كتكون محلوله في الجهه اللي ما كاينش الحلول. امتى؟ ملي كيكون داخل هاد العدد ولا ما داخلش. هنا داخل او تساوي، اذا نعم غندير المعكوفه بهذا الشكل هذا. نجي هنا وندير المعكوفه صافي. هادشي اللي عندي بالنسبه لحلول المتراجحه في المستقيم المدرج. هنا تبادلت للذهن ديالي ملي قلت لكم عاد دابا على المستقيم المدرج. قلت لك اذا عندك مشكل حلو. اكيد سمعتي هاد الجمله، سمعتي على انه افضل وسيله للدفاع هي الهجوم. افضل وسيله للدفاع هي الهجوم. افضل وسيله باش انك تتميز هي انك تحل نقط الضعف ديالك وتعرفها وتحلها فقط. يعني ما تخلعش. مثلا لقيت واحد الحاجه ما كنعرفش ليها، ما كنفهمهاش، وفي هذا الوقت هذا لان ببساطه وسهوله الحصول على المعلومه. ماشي ضروري تمشي عند الاستاذ حتى للدار باش تعرف المعلومه، وماشي ضروري تمشي تسول شي واحد، وماشي ضروري. يعني ممكن تبحث عليها في الانترنت في اليوتيوب كتلقاها مشروحه ببساطه. يعني شنو خاصك؟ غير تعزم على انك تعرف هذيك المساله اللي ما كنعرفش ليها. ملي طيح في النقطه انك هذه ما كنعرفش ليها ولا كنلقاها صعيبه عليا، خاصني نفهمها علاش هذاك الخطا كنوقع فيه، علاش انا هذيك كتجيني صعيبه. اذا تبعتي هذا المنهاج هذا على مدار العام كامل وانت كتقرا في اي ماده في اي هذاك، خاطر راسك كتتغير وكتتحول من نقاط الضعف اللي كانت عندك الى نقاط قوه، وكتولي ما كتخلعكش شي حاجه. يعني ما تخلعكش مثلا تمرين ما عرفتيش، درس جاك صعيب، مثلا اي حاجه اللي كتكون عارف انك انت قادر على انك للمتراجحات. اذا انايا غادي نضيف زائد واحد. علاش الاستاذه ضفتي زائد واحد ما ضفتيش ناقص واحد؟ ما ضفتيش. كنضيف هنا العدد باش نتخلص من هاد ناقص واحد في الطالب. باش نتخلص منه كنضيف عليه العدد، كنضيف المقابل ديالو. وباش تبقى المتراجح هي هذه، درت هنا عدد حتى هنا خاصني نضيف عدد. 7 زائد 1 هي 8. اذا هنا خاصني نتخلص من ديك 4. قلنا غادي نضربو في 1 على 4. كيف هو 1 على 4؟ عدد موجب ماشي مشكل. اذا العدد الموجب لا تتغير، هذا الرقم لا يتغير. اذا هنا اش غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا اكس اكبر من 8 على 4. هاد 8 على 4 حتى هي غادي نختزلوها. 8 على 4 هي 2. اذا اش غنكتبو هنا؟ عندي اكس اكبر من 2. حلول قطعا هنا اكبر قطعا، رد البال، اكبر قطعا او لا اكبر او يساوي. اذا حلول المتراجحه هي الاعداد الاكبر قطعا من 2. الاكبر قطعا يعني ما عنديش رمز او يساوي. اكبر قطعا اشنو كتعني؟ كتعني على ان 2 ما معتبرش حل في هذه المتراجحه، لا يعتبر حل في هذه المتراجحه. بالنسبه للمتراجحات كتابه هذه الجمله هذه مهم جدا. الا وقفتي لحد هنا بحال ما كملتيش الحل، ما كملتيش الحل. علاش خاصك تعطي الحل؟ اشنا هو الحل ديال هذه المتراجحه بعباره عن جمله. اما بالنسبه للتمثيل على المستقيم المدرج فهو اذا طلبوا منك في التمرين. اذا ما طلبوش منك فانت مستغني عليه. حنا في التمرين هذا ما طلبوش منا، ولكن انا غادي نديرو معكم في بعض الامثله باش تزيد تفهم التمثيل على المستقيم المدرج. اذا نجي نرسم المستقيم ديالي وبتدريجات. خديتي 1 سنتيمتر غتقسمو كامل على 1 سنتيمتر، خديتي نصف غتقسمو كامل على نصف، خديتي 2 غتقسمو كامل على 2. ملي كتسالي من هاد المرحله هذه كيجي كنوضع الارقام ديالي. اذا هنا 0، هنا دايما الاعداد الموجبه، هنا الاعداد السالبه. 1 2 3 4 الى غير ذلك. نجي هنا الحلول المتراجحه هي الاعداد الاكبر قطعا من 2. فين هي 2؟ ها هي 2 الاكبر قطعا. واش الاكبر قطعا جاو هنا ولا الاكبر قطعا جاو هنا؟ جاو هنا. اذا ها هما الحلول. تاخذ اما الملون اما بالقلم ديالك كدير بهذا الشكل في المستقيم. وكنجي المعقوفه. المعقوفه هنا اكبر قطعا، اذا المعقوفه تكون محلوله الجهه الاخرى. هنا 2 واضحه بهذا الشكل. كنكونوا مثلنا حلول هذه المتراجحه في المستقيم المدرج. اذا نمروا نشوفوا المتراجحه الاخرى.
نمرو نشوفو المتراجحة الأخرى. عندي ناقص 3 إكس زائد 6 أكبر من أو يساوي ناقص 3. إذا بطبيعة الحال خاصني هنا نتخلص من هاد 6. إذا هنا غادي نضيف ناقص 6، غادي نضيف حتى الطرف الآخر ناقص 6. شنو غادي يبقى عندي؟ غتبقى عندي ناقص 3 إكس أكبر من أو يساوي ناقص 3 ناقص 6 هي ناقص 9. واضح؟ إذا ثم غادي نجي خاصني نتخلص من هاد ناقص 3. فاش غادي نضربو؟ في ناقص 1 على 3. ناقص 1 على 3 في ناقص 3 هو ناقص في ناقص هي وجود عددين لهما نفس الإشارة ديال الموجب. غتبقى عندي هي 3 على 3 هي 1. إذا غادي نضرب هنايا في ناقص 1 على 3 وحتى هنا غادي نضرب في ناقص 1 على 3 وضربت في عدد سالب. ردوا البال، سيتغير الرمز. غيتغير لي الرمز اللي عندي هنا، غادي يولي بهذا الشكل. واضح؟ هنا غتولي هنا غادي تبقى عندي إكس وهنا غتبقى عندي ناقص 9 على ناقص 3. إذا ناقص 1 على 3 في ناقص 9 ناقص 9 على ناقص 3. إذا الحل اش غادي يكون؟ هنايا ناقص 9 على ناقص 3 هي 3. إذا غادي نكتب الجملة المهمة. حلول هذه هي المتراجحة هي الأعداد الأصغر من أو تساوي 3. حلول المتراجحة، انت دائما كتب الحلول تحت منها مباشرة. هنا غنخلي مكان باش نرسم مستقيم ومدرج. إذا حلول المتراجحة هي الأعداد ولا جميع الأعداد الأصغر من أو تساوي ماذا؟ 3. إذا هنا الأصغر من أو تساوي 3. نمشي نرسمو المستقيم المدرج ديالنا. رسمتي المستقيم كتاخد وحده ديالك. خديتي 1 سنتيمتر غتقسمو كامل على 1 سنتيمتر. خديتي نصف سنتيمتر نفس الحال، قسم هو الاول المستقيم ديالك كامل بنفس التدريج. غادي يولي يجيك هذا المستقيم المدرج سهل جدا سهل جدا. اذا تبعتي معايا الخطوات غادي يولي يجيك سهل جدا. اذا كنجي دابا باش نوضع عليه الارقام. كنجيو ناخذ مثلا هنا 0 هنا 1 2 3 4 5 وباقي الاعداد. ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4. كتوضع الصفر وتوضع على الجهه هذه الاعداد الموجبه وعلى الجهه هذه الاعداد السالبه. ثم كنجي للحل. شنو عطاني الحل؟ قال لك الحل هي الاعداد الاصغر من او تساوي 3. فين هو 3؟ ها هو. فين غيكونوا الاعداد الاصغر من او تساوي؟ واش غيكونوا هنا ولا غيكونوا هنا؟ الاصغر من غيكونوا هنا. كنجي وندير بهذا الشكل ولا بتلونو. ثم المعقوفه هنا او تساوي. اذا المعقوفه محلوله لجهه الاعداد الحلول. واضح؟ اذا نشوفوا باقي لنا متراجحه اخرى. نمروا الى المتراجحه الرابعه. اذا هنا غادي نبغيو نتخلصوا من هاد ناقص 4 اللي عندي هنايا. اذا غادي نضيف هنا 4 وغادي نضيف هنا 4. هنا غتبقى لنا ناقص 2 اكس اكبر من او يساوي 6 زائد 4 هي 10. إذا هنايا عندي ناقص 2 إكس غادي نضرب في ناقص 1 على 2 حتى هنا غنضرب في ناقص 1 على 2 وغادي نغير الرمز. إذا هنا غادي يولي الرمز عندي أصغر من أو يساوي. غتبقى لي في الطرف هذا إكس وهنا غتبقى لي ناقص 10 على 2. 10 في ناقص 1 على 2 هي ناقص 10 على 2. إذا إكس أصغر من أو يساوي ناقص 10 على 2 كنختزلوها هي ناقص 5. ونجي نكتب الحلول ديال هاد المتراجحة. إذا حلول المتراجحة هي ماذا؟ هي الأعداد الأصغر من أو تساوي ناقص 5. الأصغر من أو تساوي ناقص 5. واش نمثلوا هاد الحلول تاعي على المستقيم المدرج؟ يلا نمثلوا الحلول على المستقيم المدرج.
انتبه. هنا مثلا المسطره كانت عندك هنا، قمتي بالتدريجات حتى لهنايا، وبغيتي تجي دابا وصلتي لهاد التدريجه، بغيتي تجي تكمل، كتجي توضع المستقيم ديالك، كتوضع عفوا المسطره ديالك على الصفر، ودير شحال كنتي داير باش كتقسم بواحد سنتيمتر، كتحسب 1 سنتيمتر وتبدا التدريجه ديالك. واضح؟ كتبدا من هذيك اخر تدريجه، من اخر تدريجه كنبدا نكمل التدريجات ديالي. اذا صفر، ناخذ صفر هنا، ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5، وهنا 1 2 3 4 5 الى غير ذلك. اذا نمشيو للناقص 5. ها هي ناقص 5 هي الاعداد الاصغر من ناقص، هنا 5 ناقص 6 ناقص 7 ناقص 8 الى غير ذلك. هي الاعداد الاصغر من او تساوي ناقص 5. واش الاعداد الاصغر من او تساوي كاينين في هذه الجهه؟ لا، كاينين في هذه الجهه. واضح؟ كاينين في هذه الجهه. علاش؟ حيت ناقص 4 راه اكبر من ناقص 5. بالنسبه للاعداد السالبه كلما اقتربنا الى الصفر هو الاعداد كتكون اكبر كل ما اقتربنا، وطبيعه الحال الاعداد الموجبه راه دائما غتكون اكبر من الاعداد السالبه. اذا هنا راه كاين الاكبر من، وهنا كاين الاصغر من. كنجي او تساوي، اذا المعطوفه غتكون محلوله جهه الحلول، والحلول غادي يكونوا عندي في هذه الجهه. بهذا غادي يكون انتهى الفيديو ديالنا اليوم. الى اللقاء.